الله تبارك الله. يقول بدر حويفي أنا غرامي شوفت البرق الألاح ترزم رعوده والخيال يتبارى واللي نزل وبله على القاع وانساح الروض يذرف والشغايا تجارة لخت لي مع مسهج السيل مسراح مضحى ولا التلية نهارة ماني محسب للخسائر والأرباح رزقي على رب الغني والفقارة. ما شاء الله تبارك الله. الوهيبية جنوب حايل الاربعاء 5/1/1444.